سي سليم، ساعة في دبي راس العام ولا l'équipe nationale؟ لا، هنا برشا حاجات، راس العام و équipe nationale و recrutement. هاي زاد، لا، هذاك مازال بكري شوي. recrutement je crois من قطر معناها. لا، مش من قطر، اما اللقاء مش يكون هنا، معناها قاعدين نشوفوا قصرنا الطريق، فما ناس جايه، فما من l'Afrique مخلطه شويه، فما من امريكا، مخلط مخلط. فما لاعب برازيلي جاي؟ يمكن برازيلي ولا argentin، واحد منهم. اعطيني الاسامي سي سليم direct، هذا déjà نتعدى نهار ثلاث déjà. نعطي قبل ما يسمع جمهور الافريقي ال club قبل. اي، باش يسمع جمهور الافريقي هذا. direct من زهير ذوادي نعرفوا اللي فسخ. زهير ذوادي فسخ، تو قاعدين فما اللي لاهي بال recrutement قاعد في نقاش معاه، وكان اتفقنا يرجع وكهو. شنو الشيء اللي يخليه باش يتفقوا معاه؟ شنو الشيء اللي يخليه يرجع زهير حسب رايك؟ طبعا هي العملية ماليه اولا، اثنين الوضع الافريقي جديد، قاعدين نقيسوا كونه هل زهير ذوادي نجم يتاقلم مع الوضع الجديد ولا، خاطر تعرف club قبل جوان حاجة و club اليوم حاجة اخرى. فابريس non. وعمرو زكي؟ لا. عمار جمل، شنو هي الحكاية بالضبط؟ عمر جمل متفقين معاه من جوان اللي فات، اليوم كي خرج من يونغ بويز واجاكسيو جا وصحنا مع contrat، ما تكلمش هو لانه كان عنده ظرف مع l'équipe نتاعو مالي، بعد ما صفينا كمل عمل déclaration سهله، ما نجمش نقولوا خذينا joueur وما خذيناش، ما تجيش معناها. سي سليم الرياحي، اللي حب عليه في ال club واللي حب يوصل لل club حط ال pas الاولى على الاقل تو بالنسبة لي هو. bien sûr، احنا حطينا الخطوات الاولى، اما المشوار مازال طويل، مازال عندنا تنظيم داخلي، مازال ادارة وهيئة قاعدة تتكون. اليوم بالحق فما ناس تمشي وناس تجي، ناس تمشي وتجي، لين نلقاو the best team، معناها احسن فريق عمل، تحب لها عام هذه على الاقل، ومن بعد نقول لك انا من هنا لجوان الجاي الافريقي تشد مكانها الصحيح، وزيد نخدموا على البنية التحتيه، مازال تعبه شويه، يلزمنا نادي، يلزمنا terrain باهي، يلزمنا infrastructure باهيه، يلزمنا ستاد، يلزمنا برشا حاجات. استاد ما تتخمم باش تعمل الملعب اصلا. أنا اليوم مش نتقدم للدولة كونه يعطيونا شي واحد من les stades، يا المنزه يا رادس، حتى الاستثمار باتفاق، كان ما عطاوناش باش يلزمنا نعملوا ستاد تاعنا، ما عندناش حل. bien sûr لازم منه باش تبني فريق تقعد نتائجه ثابتة و stable على مدى ال10 سنين الجاية بحول الله. جمهور ال club ما يخافش على النادي الافريقي، بين ايدي امينه، نخدموا بقلب ورب الحمد لله، وشوية صبر والنتيجه، وبشويه بشوية النتيجة تجي. ما ناخذش scoop تو، شكون من الاسامي تو القريبة؟ مازال ما نجم يكون قريب. ما نجمش، تعرف علاش؟ خاطر مازلت ما صححتش، كان صححت نقول لك. مع شكون قاعد تحت؟ فما un Africain ex مازامبي وفما un Argentin، يزي هكا به.